اللي بيعيش بره بيقدر يمارس حياته الدينية بشكل طبيعي. لو ما كنتش نجحت في اليوتيوب كنت هتشتغل ايه؟ هل اول ما سافرت انجلترا اتعرض عليك المخدرات او خمرة؟ السلام عليكم، عاملين ايه؟ النهاردة فيديو الاسئلة والاجوبة. لحد اللحظة اللي انا بسجل فيها الفيديو دي في 2800 كومنت، 2800 سؤال. ما شاء الله الاسئله كتير، بس في جزء كبير متكرر، يعني في اسئله كتيره قوي متكرره. فغالبا الاسئله المتكرره ان شاء الله هسيب في اخر الفيديو ده لينكات للفيديوهات بتاعت الاسئله والاجوبه اللي قبل كده، فلو سؤالك ما تجاوبش عليه هيبقى ان شاء الله في الفيديوهات اللي قبل كده ان شاء الله باذن الله. في ما شاء الله ناس كتير قوي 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 بتسال على اللغه الانجليزيه وايه افضل طريقه اتعلم بيها واتعلمت ازاي والكلام ده كله. فمثلا امينه ابراهيم بتقول ايه افضل طريقه اتعلم بيها انجلش. انا عملت اعتقد فيديو كامل على الموضوع الانجليزي ده، هسيب اللينك بتاعه هنا فوق هيظهر دلوقتي، فخشوا اتفرجوا عليه. وفي نفس الوقت مش عارف ايه اللي انا اقدر اعمله شخصيا. انا حاسس ان انا يعني ممكن اعمل حاجه يوما ما اساعد بيها حد، على ان انا برضه الانجليزي بتاعي مش اقوى حاجه، بس ممكن مستقبلا مثلا يعني احاول ادور احاول ادور على مكان ثقه كويس جدا انصحكم بيه، او كورس معين اونلاين. ايه يا باشا اتفضل. Can you fix my chin? Can you just wait 5 minutes? No, Because but I'm go on, riding on my bike. go and get Jan. He's down at Mama. No. Say to Jan. Yeah, I don't like doing it. I don't want to do it. ثواني راح اصلح له العجله راح. هي هروح اغسل ايدي. طيب بالنسبه للانجليزي زي ما قلت، هي الممارسه طبعا اهم شيء. انت لو قدرت تمارس مع حد طبعا ده افضل شيء، وهي اللغه نفسها اصلا زي اي حاجه في العالم انت محتاج تحط وقت فيها. اي حاجه في الحياه ايا كانت ايه هي الحاجه دي، لو حطيت فيها وقت وبذلت فيها مجهود هتعملها. فانت محتاج تحدد انت عايز تتعلم انجليزي قد ايه وتحط مجهود ووقت في الموضوع ده. سؤال من ليفربولي بيقول اللي بيعيش بره بيقدر يمارس حياته الدينيه بشكل طبيعي، مثلا الصلوات الخمسه في المسجد. اللي بيعيش بره بيقدر يمارس حياته الدينيه بدون اي مشاكل، ولكن ان هو بقى يصلي الخمس صلوات في المسجد ده طبعا بيبقى متاح حسب المنطقه اللي انت عايش فيها. الحته اللي انا عايش فيها اقرب مسجد حوالي مثلا نص ساعه 25 دقيقه. في بعض المدن التانية ممكن يبقى فيها مسجد واحد، في مدن تانية الله اعلم ممكن يكونش فيها مساجد. فكل واحد طبعا حسب المنطقه اللي هو عايش فيها وحسب توافر الاماكن العباده اللي موجوده في المنطقه اللي هو عايش فيها. بس يعني اغلبيه الاماكن بيبقى فيها غرفه صلاة مثلا او غرفة عبادة. الجامعات فيها، المستشفيات فيها بتبقى غرفة للصلاة، مش لازم بس للمسلمين ولكن لأي حد بيصلي بيبقى ليهم غرفة يخش يصلوا فيها. بودي البلاسي، انا في ثانوية عامة دلوقتي، اعمل ايه عشان اقدر اسافر اوروبا واقدر اعمل كارير لحياتي لو الوضع اتحسن؟ بص يا بودي، في حاجات كده ثوابت انت محتاج تعملها سواء سافرت اوروبا او عايز تستقر في اوروبا او هتقعد في مصر وتستقر في مصر او ايا كان البلد اللي انت فيها. في ثوابت كده لازم تعملها. انت بتقول انت لسه في ثانوي، فانا شايف مبدئيا انت محتاج تشتغل. انا شخصيا مؤمن جدا بالشغل من سن صغير، يعني الشغل من سن صغير بيفرق معاك كتير قوي، والموضوع ده انا قلته يعني كتير. فمبدئيا لو انت في مجال ان انت تشتغل دلوقتي من سن صغير طبعا دوس وش، يعني ايا كانت الشغلانه اشتغل اي حاجه، كل شغلانه هتعلم منها حاجه. فاول حاجه الشغلانه. تاني حاجه اللغه هتفرق معاك جدا، سواء زي ما قلت هتعيش في بلدك او هتسافر بره. اللغه مهمه، يعني مفيش شغلانه بره هتشغلك اصلا من غير لغه. والاهم من الاتنين الخبره الحياتيه. الخبره الحياتيه دي هتجيلك عن طريق السعي والمعافره، ومش عارف تروح تعمل ايه هنا وتروح تعمل ايه هناك، وتشتغل في الحته دي وتروح تشتغل في المكان ده، تتعامل مع زباين وتتعرف على ناس. كل الحاجات دي هتديك خبره هتنفعك بعدين، عشان حتى لو سافرت بره تقدر تعتمد على نفسك اعتماد تام وما تلجأش لأي حد. الثلاث حاجات دول مهمين جدا سواء انت عايز تسافر او عايز تستقر في بلدك. تريبل واي منيل، هل الاقي صعوبة للدراسة في انجلترا بحجابي الملتزم؟ ارجو الجواب من فضلك. طبعا مفيش اي مشكلة تماما للحجاب في الجامعات، لا خالص، بالعكس في اصلا مدرسين بالحجاب. انا مراتي بالحجاب في الجامعة بتدرس عادي جدا. وزي ما قلت من شوية في غرف للعبادة جوه الجامعة، يعني في غرف للصلاة. فطبعا مفيش اي مشكلة تماما للحجاب في الدراسة.
وليد محمد بيقول لو جات لك الفرصة تشتغل في مجال الإعلام أي القنوات الفضائية بشرط أن تترك اليوتيوب، هل تفعل ذلك؟ لا. حسن لسانة، هل توافق إن حد من أطفالك لو قالك هيغادر المنزل ويشق حياته بنفسه زي الأجانب؟ لا طبعا، طبعا مش هوافق مبدئيا، ولكن جزء من التربيه اللي الواحد بيربيها لهم ان هم يحبوا البيت ويحبوا الاهل ويحبوا الجو العائلي، ونبقى كلنا في ترابط ما بيننا قوي. وفي نفس الوقت بربيهم على اهميه قوتنا مع بعض، ان احنا مع بعض بنشد ظهر بعض، ولو كل واحد لوحده مش هنعرف نعمل حاجه. فاتمنى طبعا ان شاء الله باذن الله ان التربيه دي تنفع، وان يوما ما محدش فيهم يقرر ان هو عايز يسيب البيت، عشان لو حصل هيزعلوا جامد. لا ان شاء الله خير. ايمن مصطفى بيسأل سؤال جميل، لو ما كنتش نجحت في اليوتيوب كنت هتشتغل ايه؟ كنت غالبا هشتغل في مجال دراستي اللي هو الهيومن ريسورس، لان ده حاجه انا حاببها وما زلت بحبها. فكنت ادور على شركه طبعا واروح اشتغل في الشركه دي واحاول ان انا اطلع السلم الوظيفي، لان انا كشخص عندي طموح، دايما بطمح ان انا اعمل حاجه كويسه. فده اللي كان هيحصل لو ما كنتش كملت في اليوتيوب. مريم مرادة بتقول ناوي تجيب نونو بعد يوسف؟ الإجابة ببساطة يعني لأ، لأن أنا مؤمن جدا بأن العيال طبعا مهمين جدا وبيغيروا الحياة تماما، ولكن في نفس الوقت تربيتهم مسؤولية كبيرة جدا. فلما يبقى عندك عيال كتيرة قوي هتعرف تربي مين ولا مين، وهتعرف تدي وقت لمين فيهم. طبعا الموضوع هيبقى صعب. فبالنسبة لي العدد اللي أنا معايا دلوقتي الحمد لله تمام، ومنفكرش إن احنا إن شاء الله نجيب أولاد تاني، خلاص الحمد لله. طلال بيقول عندي سؤالين جو على بالي. اول حاجة، هل تأثرت بطبع زوجتك؟ مثلا اشياء تسويها في بيتك بس ما تهتم انك تسويها في مصر عند اهلك. الحاجات اللي اثرت فيا من زوجتي، اول حاجة خالص هي الاكسنت، اليوركشير اكسنت بتاعت الانجليش. انا لما كنت جيت انجلترا كنت بتكلم انجليزي امريكاني اللي هو اتعلمناه في المدارس، طبعا كان ضايع يعني. فده يمكن يعني اول حاجة اتأثرت بيها. تاني حاجة، بقى عندي يعني وعي عالي قوي في النظافة. انا مش معناه ان انا ما كنتش معفن مثلا وبقيت نظيف، لا، هي فكرة ان انا مراتي عندها OCD، يعني هوس النظافة. يعني هي مثلا حرفيا بتمشي هنا تنظف، ترجع تنظف، مش عارف تخش هنا تنظف، تطلع، ده الطبيعي بتاعها. فمن كتر ما انا عايش معاها وبعاني من الموضوع ده، لان انا شايفه متعب بالنسبه لها جامد قوي. خلاص بقيت يعني بقى ليا نظره معينه في الحاجه النظيفه والحاجه اللي مش نظيفه. بقى يعني الموضوع بقى بالنسبه لي عندي بقيت واعي اكتر. مش معناه ان انا بلم هدومي وبرتب المكتب بتاعي، لا، انا لسه مهمل شويه في الحاجات دي، ولكن بقى عندي وعي اكتر للحاجه النظيفه قوي، الحاجه اللي مش عارف ايه الكلام ده كله. تالت حاجه من تاثيرها عليا هو علمتني اكتر دور الراجل في البيت. يعني انا لما اتولدت وقعدت في مصر، ما دور الراجل في البيت ده ما كانش يعني بالنسبه لي مهم قوي، ما كانش عندي وعي بيه قوي. هي يمكن عرفتني اكتر عن الموضوع ده، خلتني فعلا اقدره واحس باهميته، ومش بس اهميته ليها ولكن اهميته للعلاقه بتاعتنا نفسها. دور الراجل في البيت ده حاجه اتعلمتها منها واتعلمتها اصلا من انجلترا نفسها. دي حاجه من الحاجات المهمه جدا ان انا اتاثرت بيها. كنت عامل فيديو مخصوص عن الموضوع ده، ممكن تشوفوه هنا، هيطلع الكارد بتاعه فوق هنا، فخشوا اتفرجوا عليه. من الفيديوهات يعني اللي انا شخصيا شايف انها مهمه. تاني حاجه طلال بيسال عليها، كان بيقول دايم الدم العربي حامي شويتين، يعني في اشياء ما هي عاديه عندنا ابدا وعند العالم عادي، والامثله كثيره. هل مجهز نفسك لهذه الامور ولا مخليها على الله؟ بص طلال، الحمد لله انا يعني دمي حامي وانا في مصر ودمي حامي وانا هنا جدا يعني. فمفيش اي حاجه الحمد لله حصلت قدامي او موقف حصل خلاني مثلا اتضايقت، لا الحمد لله. ودايما ده يرجع الى ان انا بحط ليميتس لاي حد، يعني اي حد اعرفه بره السياق العربي بيبقى فيه ليميتس ما بيننا في التعامل. ببقى هو عارف انا كذا بعمل كذا مش عارف ايه، فطول ما انت حاطط ليميتس عند الناس والناس عارفه كويس ايه هي الليميتس، فانا متخيل ان انت يعني ان شاء الله مش هتعاني ومش هيحصل قدامك حاجه تضايقك. طبعا في كميه مهوله من الاسئله جايه على الاسطبل اللي انا كنت هحوله مكتب. ناس عايز تعرف ايه اللي بيحصل فيه، ايه اللي حصل فيه، ايه التطورات، الكلام ده كله.
فتعالوا كده اخدكم على المكتب. هو ده المكتب اللي انا كنت مخبيه عليكم بقالي فتره وما كنتش عايز اظهره في الفيديوهات. الحمد لله يعني بنسبه نقول 50% كان جاهز، ولكن بعد ما خلصنا الشغل الاساسي ركبنا الابواب وجبنا ناس عملت بلاسترنج وظبطنا الدنيا وخلصنا الكهرباء وكل حاجه، كل الحاجات الاساسيه والصرف يعني الكتير كله اتعمل. اكتشفت ان الروف احيانا بيسرب ميه من بعض الاماكن، ولكن المشكله الاكبر كانت ان الحيطه نفسها من بره بتدخل ميه من تحت الارض، ومن بعض الاماكن كده في فجوات وعملت رطوبه وبوظت تماما اغلبيه الشغل اللي اتعمل، او يعني جزء كبير من الشغل اللي اتعمل باظ من الرطوبه اللي دخلت من الميه اللي حصلت والكلام ده كله. طبعا الموضوع ده ضايقني جدا جدا، لان انا كنت صارف فلوس كتير، كنت محوش فلوس عشان اصرفها في المكتب ده وصرفت فيها فلوس كتير، وبعد كده موضوع الرطوبه ده يعني بوظ الدنيا خالص. فعشان كده ما كنتش عايز اوريكم المكتب، كنت مستني لما يخلص تماما عشان اوريكم التحول بتاع الاسطبل اللي انتوا كنتوا شفتوه في الفيديو بتاع اللي انا قلت لكم عليه لمكتب بحقه حقيقي شكله حلو وكده. ولكن طبعا البروسيس دي وقفت في نصها لما اكتشفت المشاكل اللي في المكتب هنا. المشكله ان المشاكل دي عشان تتحل برضو محتاجه مبلغ، بس ده الوضع الحالي للمكتب. الحمد لله. انا طبعا ما بقعدش هنا، ما يتقعدش فيه خالص، لسه محتاج ارضيه كمان. الارضيه دي ما كنتش يعني بدات فيها وقلت هسيبها في الاخر خالص، ولسه طبعا محتاج يتبيض ومش عارف ايه، بس يعني جزء كبير منه اتعمل. وده المكتب اللي انا ان شاء الله باذن الله يعني يوما ما هنقل فيه واعمل شغلي كله فيه، كمبيوتر هنا ومش عارف ايه وقعده وبتاع والكلام ده كله. بس ده المكتب. زيزو بدأ بيقول مراتك كنت متجوزها عن حب ولا عشان الهجرة؟ يعني حتى يا زيزو لو انا كنت متجوزها عشان الهجرة اكيد مش هطلع اقول انا متجوزها عشان الهجرة، بس الحمد لله طبعا فضل ونعمة من عند ربنا. عمري ما عرفت حد عشان حاجة، يعني حتى غير مراتي عمري في حياتي كده الشخصية التعاملات بتاعتي عمري ما عرفت شخص عشان حاجة، عشان عايز منه حاجة، مستحيل. فلا طبعا اتجوزت عن حب تام، وما كانش في دماغي اصلا ان احنا نيجي نعيش في انجلترا. زيزو بدأ برضه بيسأل انت عمرك فكرت تطلق مراتك؟ كل يوم. اكيد لا يعني يا زيزو مفيش الكلام ده، الحمد لله يعني الحمد لله. عمر الحاجه دي ما جت في دماغي، لان انا في الاول والاخر من اول ما اتجوزت لحد النهارده ما شفت من مراتي حاجه تخليني في يوم من الايام اصلا افكر في حاجه زي دي، الحمد لله. كاسينو بيقول هل اول ما سافرت انجلترا اتعرض عليك المخدرات او خمره؟ الحمد لله لا طبعا، عمر ما حد عرض عليا حاجه زي كده. برضو لسبب انا قلته من شويه، هي الحدود. انت بترسم حدود في حياتك للناس اللي انت عايش معاهم او اللي تعرفهم في الشغل او في ايا كان المكان اللي انت بتروحه، وفي نفس الوقت بتبعد عن الاماكن اللي فيها شبهات اللي ممكن توصلك للحاجات دي. فمثلا يعني طول حياتي انا من الشغل للبيت ومن البيت للشغل وهكذا. فحتى في الشغل مفيش مجال ان انت يعني الناس مش زي ما احنا متخيلين او عندنا فكره عند الناس دي بتشرب 24 ساعه، لا طبعا. في الشغل ممنوع اصلا حد يجيب خمره او تبقى موجوده في اي مكان في الشغل. ممنوع اصلا حد يروح الشغل وهو شارب، الا بقى طبعا لو خرجت رحت بارات رحت كلوبات. فطول ما انت حاطط مسافه بينك وبين الاماكن دي عمرك ما يعني حد هيعرض عليك حاجه زي كده او هتقع في موقف زي ده. عبد الله مجدي بيقول ايه اللحظات الصعبه اللي انت مريت بيها وما كنتش عارف تحلها؟ بص يا عبد الله انا هحكي لك حكايه. لما كنت شغال في H&M جت عليا اخر فتره وانا كنت شغال هناك، كنت وصلت لان انا بقيت سوبرفايزر. المديرين بتوع المحل كلهم اتغيروا، جت عليا مديره جديده وانا كنت شغال في المينز وير اللي هي الرجالي. فالمديره اللي جت دي ما يعني ايه، الله اعلم الله اعلم لحد النهارده ما اعرفش ليه كانت بتكرهني. هل هو ليه علاقه مثلا بلون بشرتي، هل هو ليه علاقه بديانتي او ايه بالظبط، ما اعرفش الصراحه. ولكن كانت دايما بتتجنبني على ان انا اصلا السوبرفايزر بتاع المينز وير وهي المديره بتاعتي، فالمفروض التواصل يبقى بيني وبينها انا وبس، ودايما المفروض نسلم الوظائف لبعض.
ولكن كانت دايما بتتجنبني ودايما بترخم عليا وتضايقني. ومثلا اخر الشيفت قبل ما تمشي المفروض بتقول لي مثلا فاضل كذا ونعمل كذا ومش عارف ايه، عشان هي خلاص هتمشي فبتسلم ليا. الاقيها حد من السيلز يجي يقول لي احنا هنعمل كذا وكذا وكذا. هو ايه يا جدعان، هي ما جاتش قالت لي ليه؟ المفروض انا اللي يعني باخد منها وبقول للناس. فقعدنا فتره كده مع بعض وبتعمل عليا بقى حاجات ومش عارف ايه، ما توافقش على اجازاتي وحاجات كده يعني كانت غريبه. لحد ما انا يعني ما كنتش عارف اعمل ايه، وكنت بحب الشغلانه جدا وبحب المكان جدا وارتبطت جدا بالمكان اللي قعدت فتره فيه طويله. بس كان كل المديرين اللي انا اعرفهم يعني مشوا، فما كانش قدامي بقى غير ان انا يعني رحت مره قدمت فيها شكوى عند مدير الفرع كتابيه، قلت كذا كذا كذا، معرفش بالظبط ايه مشكلتها معايا ومستقصداني ومش عارف ايه. عمري ما اشتكيت حد، كانت دي اول حد في حياتي اشتكيه في الشغل يعني، كانت وصلتني للدرجه دي. فده يمكن الموقف من المواقف اللي كانت مخانقاني جدا، ان انا ما كنتش عايز امشي وفي نفس الوقت حابب المكان، بس هي كانت مكرهاني فيه بس. بس كده كده نكون خلصنا كل الأسئلة اللي انتوا سألتوها. طبعا في أسئلة كتير ما اتقالتش لأن هي اتعادت واتقالت قبل كده، فهسيب لكم لينكات الفيديوهات بتاعة الQ&A القديمة كلها. فغالبا لو السؤال بتاعك ما تجاوبش عليه النهاردة هيكون اتجاوب عليه قبل كده في فيديو من الفيديوهات بتاعة Q&A. اشوفكم ان شاء الله بكرة، فاضل يومين ويخلص التحدي، فبكرة وبعده. السلام عليكم.